السلام عليكم، شلونكم احبتي؟ شخباركم؟ ان شاء الله تكونون بخير وصحة وسلامة. فيديو اليوم هو راح ازين كيكة بورق الارز. طبعا انا ورق الارز مسوية بفيديو. هنا أنا مغلفة الكيكة تغليف اولي، وراح اغلفها تغليف ثاني بلون الاوف وايت. شلون نحصل على الاوف وايت؟ مثل ما قلت لكم، نضيف شوية قليل من التوفي للكريمة، تصير بهذا اللون، هم تعطي لون حلو وطعم حلو. هنا أنا راح اغلفتها واسقلها عدل. هنا عدل سطح الكيكة، مجرد تمليس بسيط، ما نضغط على السباتولر حتى لا تروح الكريمة كلها. هسه ورا ما صقلنا الكيكة وغلفناها وصقلناها، هسه نسوي النقشة. هنا احاول اعدلها وارتبها. هنا أنا راح اخلي هذا النقشة نقشة بالفرشاة، موديل حلو وتفيد المبتدئين. هنا عندي ترتر ذهبي وضفت له قليل من النكهة، أي نكهة شفافة أو نكهة البرتقال تفيد عادي. هنا أنا بالفرشاة الناعمة أخلي بالأطراف. هاي عندي هنا ورق الأرز. طبعا أنا قلت مثل ما قلت لكم، خليت مسوية يعني فيديو بهذا الورق. طبعا هنا أنا خليتها يعني على ورق زبدة، وسويت هذا الأشكال العشوائية، خليتها تنشف هذه الورقة. طبعا هي هالورقة بلف تنباع، خليها على ورق زبدة طبعا، وتنشف يعني ورا فترة على هواء المروحة، ولونتها بالترتر الذهبي. ورق الأرز هو ورق قابل للأكل اللي يسأل عليه. هنا هاي كرات الفلين، وهذه ورق الذهب بالفرشاة، وتبللين الفرشاة بالماء، قليل من الماء حتى تلزق ورقة الذهب عليه الفرشة وترتبيها. لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس. أختكم بنين مرتضى.